الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم. بسم الله الرحمن الرحيم. تربية الأبناء. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحديث عن التربية أمر مهم يحتاجه الآباء والأمهات، ونظرا لكثرة المستجدات التي نعيشها في عصرنا الحاضر، أصبحت التربية عملية شاقة تحتاج جهدا وتعبا لمواكبة مستجدات العصر، وعلى الآباء مسؤولية عظمى وجهد كبير، فلا بد من تحمل المسؤولية والالتفات المركز للتربية الصحيحة. أيها الآباء وأيتها الأمهات، إن أول الواجبات علينا الوعي بأهمية التربية وكثرة تعقيداتها وأهمية التركيز عليها والتفرغ لها، وأن التربية هي الطريق لصلاح أبنائنا وبناتنا بإذن الله. ثانيا، حتى نحسن التربية لا بد أن نطور مهاراتنا الشخصية، وذلك من خلال القراءة أو السماع للبرامج التربوية أو حضور الدورات التدريبية أو سؤال أهل التخصص والاستشارة. كل ذلك يعيننا في تنمية مهاراتنا الشخصية. كذلك ثالثا، الصبر والتحمل وعدم العجلة، لأن التربية هي عملية طويلة وتحتاج منا وقتا طويل. رابعا وأخيرا، كثرة الدعاء لهم في سجودنا، في صلاتنا، وفي كل أوقاتنا، وتحري أوقات الاستجابة. اللهم أصلح أبناءنا وبناتنا، وصلى الله على نبينا محمد. الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم.